حضرتك بتقولي مرتب 2000 ونص والاكل والمواصلات عليا، يعني نقول 2000 جنيه طاير، اتفضل لي 1000 ونص. ايوه تمام. طب انا بكلم حضرتك بعدين. ماشي. اشوف بوجي الكلام بتقول مع ناس، اشوف لي اي حاجه. ايه يا صاحبي عامل ايه؟ الحمد لله يا اسلام، انت عامل ايه؟ ايه يا ابني شغال فين دلوقتي كده؟ بصراحه يا اسطى انا مش شغال، انا كنت بكلمك عشان تشوف لي شغلانه معاك. هو انت من ساعة ما اتخرجت لحد دلوقتي ما اشتغلتش؟ يا اسطى بدور على شغل من اول ما اتخرجت، كل ما اسال على واحد على شغل يقول لي مرتب 2000 جنيه 2000 ونص. تحس ان هم بيستعبدوا الشباب يا اخي.